من عنده. يلا وحده من مالات العتب مالته. انا مصاحب وخبز ما طلع قده، بيبان الوفا سدها، اجتني العيلة ما ردها. انا مصاحب، انا مصاحب من الدنيا بس هو طلع ما يعرف الخوة، اعوفه فكرت قوة. انا مصاحب بس شلون لو حنيت ويبين على عيوني، والشمات ينتظرون بس اضعف يعرفوني. تعالوا جيب لي حله الكرامة تعوف لي ذله، تعالوا جيب لي حله كرامة تعوف لي ذله. هاي وذيج كلهن بيك واحد خجل الثاني. الله الله الله، خلاص منشدين رسمي. لا منشدين رسمي حبيبي. بس من يكتب لك الكلمات؟ كلهم يكتبوا لي، احمد الذهبي، قاسم الجيزاني، سمير صبيح، كلهم بلاش، كلهم يكتبوا لي. اي يساعدوك ببداية طريقك.